الجزيئات الذائب اللي تكون صغيرة الحجم تستطيع أن تمر من خلال الغشاء. وبالتالي most important case of filtration is seen in the blood capillaries. Blood pressure pushing water and dissolved solute out of the capillaries through tiny pores between capillary cells to the tissue fluid, as well as the kidney filter waste from the blood. يعني مثال عليها اللي الموجودة في الأوعية الدموية من خلال الضغط اللي يدفع ضغط الدم اللي يدفع الماء والمذيبات خارج الأوعية والشعاعات الدموية من خلال الثقوب الموجودة على جدران الأوعية الدموية، بالتالي يساعدها على الفلترة وخروج المواد الغير ضرورية والمخلفات الموجودة داخل هذه السوائل. مثال عليه الكلية الكدني اللي حتفلتر المخلفات والفضلات ومن مجرى الدم وتطرحها خارج الجسم. هاي خلصنا الباسيف. نجي على الاكتيف ترانسبورت. الفرق بين الباسيف والاكتيف ترانسبورت انه الباسيف ترانسبورت ما يحتاج طاقة، بينما هنا الاكتيف ترانسبورت تحتاج الى اي تي بي. زين، هاي اهم نقطة. والباسيف ترانسبورت ما يحتاج وجود الميتوكوندريا. ليش؟ لانه ما عنده الاي تي بي، بينما الاكتيف ترانسبورت تحتاج الى وجود عدد كبير من الميتوكوندريا إضافة للسيل ممبرين عم يقوم بمهامه الطبيعية. فإذا it means move the molecules against the concentration gradient, hence this require energy from the cell ATP and carrier protein for keep unwanted ions or other molecules out of the cell that are able to diffuse through the cell membrane. Cells involved in active transport have a large number of mitochondria near the plasma membrane at which active transport is occurring. يعني هاي حركة الجزيئات اللي هو عكس المنحنى التركيز، بينما هي كان الباسيف يحتاج إلى concentration gradient، وهنا يحتاج إلى طاقة اللي هي ATP حتى يحافظ على خروج الأيونات غير مطلوبة أو غير متاحة مع جزيئات أخرى خارج الخلية، وبالتالي لها القدرة على الحركة والانتشار من خلال السيل ممبرين. تشارك الخلية بالأكتيف ترانسبورت تنتج عدد كبير من الميتوكوندريا بالإضافة للبلازما ممبرين عم تقوم بالأكتيف ترانسبورت وينطي مهامه. ننطي الأكتيف ترانسبورت اللي هو primary active transport و secondary active transport. البرايمري active transport اللي هو صوديوم بوتاسيوم pump. One of the most important pumps in animal cells is the sodium potassium pump. مضخة الصوديوم والبوتاسيوم واللي تكون كلش مهمة بالخلايا الحية. This type of transport process uses ATP and energy source. Not only does the potassium or sodium potassium pump يعني maintaining correct concentration of sodium calcium أو sodium والبوتاسيوم in living cells, but it also play a major role in the regulating the voltage across the cell membrane in animal cells and establishment this voltage which known as electrogenic pumps. يعني واحدة من الطرق المهمة بالخلايا الحية اللي هي مضخة الصوديوم والبوتاسيوم. وهذا النوع يحتاج إلى طاقة إلى ATP كمصدر للطاقة، وبالتالي هذا الصوديوم والبوتاسيوم بس يعني وظيفتها الرئيسية ليس فقط أنه تحافظ على التركيز الطبيعي لأيونات الصوديوم والبوتاسيوم في الخلايا الحية، لكن تلعب دور مهم ورئيسي في توليد الطاقة كهربائية أو جهد كهربائي من خلال السيل ممبرين بالخلايا الحية، وهذه الطاقة نسميها بالإلكتروجينيك بامب. مضخة، أي مضخة تحتاج إلى جهد كهربائي، يحتاج إلى طاقة كهربائية، يحتاج إلى تيار كهربائي عم تقوم بواجباتها ومهامها الأساسية. The sodium potassium pump transports sodium out of and potassium into the cell in a repeating cycle of conformational shapes change. هذه المضخة تنقل الصوديوم خارج وتنقل البوتاسيوم داخل الخلية والصوديوم خارج الخلية،
رايح في عملية السايكل تحافظ على شكلها الأساسي والمهم. بالتالي في كل خلية أو في كل دورة 3 صوديوم ايونز يخرج خارج الخلية، بينما جزيئتين أو ايونين من البوتاسيوم يدخل داخل الخلية. البونز هاي المضخة specially associated with nerve and muscle cell. هذه المضخة مرتبطة بصورة أساسية فعليها الخلايا العضلية والخلايا العصبية. إذا 3 ايونات صوديوم تخرج خارج الخلية، وايونين من البوتاسيوم يدخل داخل الخلية. أما secondary active transport، in secondary active transport ion coupled transport, the movement of the sodium ions or hydrogen ions down their gradient is coupled to the hard أو unfold transport of other substance by a shared carrier protein اللي هو co-transporter، ناقل مساعد أو نقل مساعد. بهذا النوع اللي هو نقل الأيونات الثنائية أو المتحدة أو المرتبطة، اللي حركة أيونات الصوديوم أو الهيدروجين أسفل منحنى التركيز حيكون مرتبطة مع بعضها ليكون الانتقال ل other substance by a shared carrier protein، انتقال عن طريق المواد الأخرى بواسطة حملة البروتين المنتشرة أو مساعدة اللي هي كو ترانسبورتر. زين، هاي بصورة عامة. زين، شنو example هنا من المهم. carrier protein let the sodium ion move down their gradient but simultaneously bring a glucose molecules up its gradient and into the cell. هنا يقول لك انه حملة البروتين حتضع ايونات الصوديوم اسفل المنحنى، بينما تأخذ الجزيئات الجلوكوز أعلى منحنى التركيز وتدخله إلى الخلية. Carrier protein uses the energy of the sodium gradient to drive the transport of glucose molecules. حملة البروتين حتستخدم الطاقة بالنسبة للمنحنى الصوديوم لكي تقود حركة الجزيئات الجلوكوز، وبالتالي حيكون in secondary active transport the two molecules being transported may move either in same direction. هاي مهمة، اللي هو both into the cell or out the cell، بينما ال opposite direction يكون one into and one out of the cell. أما حركة الجزيئات حتكون باتجاه مشابه نفس الاتجاه، يعني اثنينهم يدخلون أو اثنينهم يخرجون خارج الخلية، أو كل واحد باتجاه معاكس من خلال إنه واحد يدخل والثاني يخرج من الخلية. When they move in the same direction, the protein that transports them is called the transporter. While if they move in opposite direction, the protein is called the antiporter. أما إذا كان يكون نفس الاتجاه حيسموه البروتين اللي ينقل أو الناقل حيسموه بالسامبورتر. أما إذا كان باتجاه معاكس، حركة اتجاه معاكس، حنسميه بالانتيبورتر. البالك ترانسبورت. Bulk transport is a type of active transports which requiring energy and includes endocytosis. هو هذا النوع من انواع الاكتيف ترانسبورت يحتاج الى طاقة ويحتاج الى عملية الاندوسايتوسيس اللي هي phagocytosis والباينوسايتوسيس والريسبتور ميديكيتد اندوسايتوسيس، بالاضافة للاكزوسايتوسيس. اول نوع الاندوسايتوسيس اللي هو phagocytosis يتضمن والباينوسايتوسيس وريسبتور ميديكيتد اندوسايتوسيس. اول نوع اللي هو عملية البلعمة phagocytosis اللي هو cell eating. During phagocytosis cell engulf large particles such as bacteria, cell germs or other macromolecules اللي هي proteins or polysaccharides. حيتضمن اللي هو التهام الجزيئات الكبيرة أو أكل الجزيئات الكبيرة من خلال مثل البكتيريا والخلايا الميتة وجزيئات المايكرومولكيولز اللي هي البروتينات والسكريات المتعددة البوليساكرايد. Binding of the particles to receptors on the surface of the phagocytic cells targets the extension of pseudopodia for surround the particle.
their membranes fuse to form a large intercellular vesicle called phagocytosis. يعني بعد ما انه ارتبطت هذه الجزيئات بالمستقبلات السطحية موجودة على الخلية البلعمية، هذا راح يعطي إشارة لامتداد الأقدام الكاذبة حول هذه الجزيئات أو هذه البارتيكلز. بالتالي راح تسمح للأغشية أنه تتحد وتكون الحويصلات داخل الخلوية كبيرة الحجم، يسموه بالفاجوسومز. الفاجوسوم راح يتحد مع اللايسوسومز اللي هي انزيمات الحالة، يكون لي الفاجولايسوسومز in which the ingested materials is digested by the action of lysosome acid hydrolase. بالتالي انه هذه الجزيئات او هذه الدقائق اللي ابتلعت راح تهضم بواسطة الانزيمات الحالة. بالتالي الphagocytosis is also used by white VC and macrophage and neutrophil when they engulf harmful microbes aged on dead cells from the tissue. Also many amoebas use phagocytosis to capture food particles. يعني بالتالي الفاجوسوم راح يتحد مع اللايسوسوم، حيكون الفاجولايسوسوم وتستخدم انزيمات الحالة او المحللة لهضم هذه الجزيئات. بالتالي عملية البلعمة حتستخدم من خلال الكرات الدم البيضاء والخلايا الملتهمة والخلايا الأدلة اللي راح تهضم أو تلتهم الميكروبات الضارة والخلايا الميتة من الأنسجة. بالتالي بعض أنواع الأميبيا اللي حتستخدم الفاجوسايتوسيس لأخذ دقائق الغذاء أو مسك دقائق الغذاء أو إنه عمود تتغذى كوسيلة تغذية. تستخدم عملية البلعمة كوسيلة تغذية مو كوسيلة دفاعية. إذن نستخدم الفاجوسايتوسيس كوسيلة دفاعية من خلال النيتروفيل والماكروفيج والوايت بي سي تستخدمها كوسيلة دفاعية للتخلص من البكتيريا الضارة والخلايا الميتة. وإذا الأميبيا تستخدم الفاجوسايتوسيس لعملية التغذية أو لأنه capture food particle. إذا إلها وظيفتين للفاجوسايتوسيس: أول شي التخلص من المواد الضارة والتغذية مثال عليها الأميبيا. أما pinocytosis اللي هو cell drinking mechanism that which cells ingest extracellular fluid and its content. It involves the formation of invagination by the cell membrane. يعني هي عملية أخذ أو بلع سواء الخارج خلوية مع مكوناتها واللي حتشارك في عملية تكوين الانغماس بواسطة السيل ممبرين. invagination اللي هو الانغماس، عملية الانغماس which close and form teeny vesicle or sac around each droplets. حتكون حويصلات صغيرة الحجم أو أكياس حول هذه القطرات. بعدها taken into the interior of cytoplasm. These pinocytosis fuse with lysosome، راح تتحد مع اللايسوسوم هذه حويصلات to hydrolyze break down the particles such as the cells in kidney and urinary bladder. هذه الحويصلات الباينوسايتوسيس تتحد مع الجزيئات أو الإنزيمات الحالة لتحليل أو تكسير هذه البارتيكل، هذه الدقائق، إذا على الخلايا موجودة في الكلية والمثانة البولية. receptor medicated endocytosis also called بالcatheter medicated endocytosis نسميها كمسمى ثاني. This mechanism for the selective uptake of specific macromolecules, hormones, cholesterol and some viruses